بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هنقرأ مع بعض أول كلمة First Aid Kit. First Aid Kit صندوق الإسعافات الأولية. أول كلمة عبارة عن مقطع واحد زي ما كنا بنقرأ كلمة Fair Work Bird. Fair First First Aid Aid زي كلمة كيك Face Aid Aid Kit Fish In Dish Kit فيرست ايد كيت صندوق الاسعافات الاوليه. تاني كلمه معانا عباره برضه عن مقطع واحد زي برضه ما كنا بنقرا كلمه fair work bird. burn burn burn. الكلمه اللي بعديها كلمه يكح يعني cough cough. الصوت المتحرك اللي موجود في الكلمه اللي معانا زي الصوت المتحرك اللي كان موجود معانا في كلمه ball all dog dog auburn auburn cough cough. وأخيرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.